السلام عليكم. ازيك يا طنط فتحية، نورتينا. اهلا يا همسة يا حبيبتي، منور بيكي وبحبايبك. ازيك يا مجدي، منورنا. ازيك انت يا همسة، ده نوركم والله. تعالي يا همسة اقعدي جنبي هنا. حاضر يا ماما. هو انا مش قلتلك ما تجيش؟ ايه اللي جابك وجايبه الحاجه الساقعه ليه انتي؟ هلا متوترة ومش عاوزة تطلع، ماما قالت لي حطي انتي الحاجة الساقعة وطلعيها وهما جايين ورايا. ايه في حاجة؟ بتتوشوشوا كده ليه؟ ولا بنتوشش ولا حاجه. كنت بسألها على حاجه. امال فين العروسة؟ اهي العروسة جت. تعالي يا هالة ادخلي. السلام عليكم. ازيك يا طنط؟ اهلا يا هالة. ازيك يا طنط مديحة؟ اهلا يا هالة يا حبيبتي، منوره يا عروسه. تعالي يا هالة اقعدي. الله، مالك يا هالة؟ فكي كده، ده احنا اهلك. لا ما انا فكه اهو. اسكت بقى. طب حتى سلمي على مجدي ورحبي بيه، هو في بيتكم برضو. اهلا يا مجدي، منورنا. والله انت اللي نورتي الدنيا كلها من وقت ما دخلت، عقبال كده ما تنوري بيتي ان شاء الله. هو مش المفروض انت اللي تدخلي بالسائع مش اختك؟ يا سلام، ومين اللي فرضه بقى؟ عادي، هي واختها واحد. بس شكلك اتغير عن ايام فرح همسة ومدحت. ما كلنا شكلنا بيتغير عادي. تقصدي ايه يا طنط؟ لا ما اقصدش، مليتي شوية كتير مش كده ولا ايه؟ المفروض تاخدي بالك من جسمك، انت لسه صغيرة. انت مدب في كلامك يا فتحية. وماله جسمي يا طنط؟ انا مش تخينة للدرجة دي، وبعدين مش عاجبكم بلاها. يا هالة، هالة خدي استني هنا. استني يا هالة، يا هالة استني. ايه اللي قلتيه ده يا ماما؟ انت مالك باسمها تتخن ولا تخس؟ هي عجباني كده. هو انت جايه تبوظيلي الجوازه ولا ايه بقى؟ ايه يا عمتي ده؟ هو ده اسمه كلام؟ ما يصحش الكلام ده يا فتحية، عيب تقولي كده في بيت الناس. وجاية تخطبيها لابنك ليه لما هو مش عاجبك شكلها؟ وعاوزة تركبينا الغلط ليه؟ سيبها على راحتها يا ابو مدحت، هي من حقها تختار لابنها، وخصوصا ان ده الوحيد، وهي ما غلطتش في حاجه. بس هي المفروض حافظه شكل البنت، مفيش حاجه فيها اتغيرت الا اذا كنتي مش موافقه على الجوازه من البدايه، فعملت كده عشان تجرحي بنتي. على العموم هالة مش للجواز، وكان نفسنا اننا نناسبكم، بس خلونا كده اصحاب وحبايب افضل. لا حضرتك بتقول ايه يا عمي؟ انا اسف والله، وماما ما تقصدش، وهاتها خليها تعتذر لها ارجوك يا عمي. والله انت ما تعرف هالة بالنسبه لي ايه. انا لو ما اتجوزتش هالة مش هتجوز يا ماما، مش هتجوز غيرها. ارجوك يا عمي، ارجوك ما تاخدش قرار وانت متضايق. هو انا قلت حاجة؟ هي اللي ما صدقت واتقمصت وقامت. عن اذنكم اما اروح اطمن عليها. خدني معاك يا عمي. عيب نكون في بيوت الناس ونجرحهم ونكسفهم كده. البنت حساسه مش زي بنات اليومين دول. كلكم عليا ولا ايه؟ ما كانتش كلمة قلتها، ويا ستي ما قصدتش، واما تيجي هقول لها كده. هو انت مفكرة انها هتيجي تاني ولا هتقبل بابنك؟ يا بنتي دي مش بتطيقه اصلا، وباين على شكلها وهي داخله. عاجبك كده يا ماما؟ بصي بقى، هالة دي كل حياتي، فاهمه؟ ومن غيرها انا مش هقدر اعيش. اعملي حسابك على كده، انا رجعت من السفر واسست الشركه دي وعملت حياه هنا عشان اتجوزها، ولو ما اتجوزتهاش هفضي الشركه واسافر تاني ومش راجع نهائي. هالة ما تزعليش من طنط، هي مدب كده في كلامها، بس قلبها ابيض والله، والستات اللي زي دي كلام على لسانها كده بتكون طيبة، بس هي مدب ما بتعرفش تزوق الكلام. لا مش زعلانة، ما يفرقش معايا اصلا وكلامها ولا كأني سمعته. امال قمتي واتقمصتي ليه؟ عشان احسسها بالذنب يا ماما. انا فعلا مليانة بس مش للدرجة اللي هي شايفاني بيها، وبعدين اهم حاجة انا راضية عن شكلي ونفسي، وبصراحة لقيتها فرصة اني ارفضه وجت من ام. يا خبر ابيض عليكي. طب وامك دي ذنبه ايه؟ حرام عليكي، بيحبك. الله، وانا مش بحبه يا همسة، هو غصب ولا ايه؟ لا يا حبيبتي مش غصب. مدحت معايا، ندخل؟ يا بابا اتفضلوا. ايه يا هالة؟ والله يا بابا مفيش حاجة. معلش يا هالة، عمتي مدب في كلامها، بس والله غلبانة وطيبة. كبرتوا الموضوع يا جماعة، والله مفيش حاجة. طيب يا بابا، ما يصحش بقى نسيبهم كده لوحدهم كلنا،
روحوا انتوا بس وسيبوني معاها شويه. مجدي بيحبك والله، ما تعرفي عامل ايه بره وحالته ازاي. وانا كنت هقفل الموضوع خالص، بس اخده ليه بذنب امه؟ الواد شريكي من زمان وبيحبك. يلا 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 يا هارون نطلع احنا، عيب نسيبهم لدلوقتي كده لوحدهم. مدحت استنى، ممكن تكلم مجدي وخدوا اقعدوا في الانتريه، وانا هجيب هاله واجيلكم بعيد عن طنط، ها؟ وخليه يهدى، انا هتكلم معاه. اقفل الباب وراك. طيب حاضر. بصي يا هاله، انا عارفه ان طنط جرحتك بكلامها ده، وما كانش صح انها جايه تخطبك لابنها تقول كده، بس مجدي ابنها الوحيد وهي شايفاه بيحبك ازاي، وانت عارفه من بعد وفاه عمه السيد ما رضيتش تتجوز عشان مش عاوزه حد يشاركها في مجدي. فاهمه هي حاسه بايه دلوقتي؟ طب وانا مالي بده كله؟ تخليه جنبها بقى، حد قال له اني عايزه اتجوزه من الاساس؟ ما انا رفضته كم مره. يا بنتي فهمي، مجدي لو فضل عمره كله مش هيتجوز غيرك. فاهمه يعني ايه؟ بيحبك بجد ومخلص ليكي، وهو اتربى على كده، يعني صعب تلاقي حد في الزمن ده بالتربيه والاخلاق دي. وساكن يا ستي على امه، انت مش هتعيشي معاها، انت في مكان بعيد عنها خالص، والزيارة اكيد مش هتكون كل يوم. يعني هي مش هتعيش معانا في نفس الشقه؟ متاكده؟ والله يا ستي انا قلت برضو ان انت مفكره انكم هتعيشوا معاها زي سميه اخت مدحت، صح؟ ايوه، مش عايزه اعيش المأساة اللي هي عايشاها من وقت جوازها. يا نهار ابيض، انا قلت كده برضو انك فكرتي في نفس اللي انا فكرت فيه. بصي، مجدي بيحبك وعاوز يعيش حياه سعيده معاكي وبعيده عن اي مشاكل، وفي نفس الوقت برضو ما يزعلش امه. وما تنسيش يا هاله، دي امه برضو، واللي بيحافظ على بر امه وبيخاف على زعلها هيحافظ عليكي ويخاف على زعلك. حاضر يا همسه، هفكر. تفكري ايه يا بنتي؟ الناس بره. انا قلت لمدحت ياخدوا يقعدوا في اوضه الانتريه التانية بعيد عنهم خالص، خلي الكبار مع بعض، وانت كمان بقى اقعدي معاه واتكلمي، وبعد كده قرري اللي انت عاوزاه. تمام؟ ماشي يا همسه، ما اقدرش انزل كلامك الارض، اديله فرصه تانية. حبيبتي ربنا يسعدك ويفرحك يا رب ان شاء الله، عشان طيبه قلبك دي والله. يلا بقى اعدلي طرحتك كده وتعالي نطلع له. انتظرونا في حلقه جديده من همسه واخواتها الخمسه. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما.